السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوة الأخوات، كي دايرين؟ نتمنىكم كاملين تكونوا بخير وعلى خير، ويلقاكم هذا الفيديو الجديد إن شاء الله في أحسن الحال والأحوال. عندنا فيديو جديد إن شاء الله ديال عروض بيم اللي غتكون ابتداء من الجمعة 15 دجنبر، يعني الجمعة الجاية إن شاء الله. هذا العرض هذا راه وطني، وملي كنقولوا وطني ديما راه في جميع محلات بيم اللي في المغرب. وكذلك ما تنساوش غنخلي لكم في آخر الفيديو واحد العرض ديال أثمنة تقديمية تخفيضية، يعني واحد ال promotion خاصة بمدينة المحمدية والنواحي، وكذلك الدار البيضاء والنواحي. وما نمشيوش كذلك كاين في آخر الفيديو واحد الافتتاح ديال مدينة سطات، وملي كيكون شي افتتاح راه كتكون أثمنة رخيصة رخيصة بزاف، بعض المرات كتوصل أكثر من 50%. حنا غنهضروا على هذا الوطني، وفي آخر الفيديو غتلقاو ان شاء الله داك الجهوي. واللي عجبو الفيديو ما ينساناش بواحد j'aime و partage مع الناس اللي عزاز عليه، ومرحبا بالناس الجداد ديالنا وبالناس القدام اللي معنا ديما ومتبعينا. وغنبداو على بركة الله باول عرض اللي هو هذا الفرن الكهربائي، هو هذا اللي جاينا من امبريال، فيه 10 يترو في la capacité ديالو، كيحبس اوتوماتيك، وكذلك ملي كيحبس راه كيصوني. فيه 15 دقيقة فقط ديال الطبخ ديالو، والثمن ديالو كيبقى ب200 درهم اللي هو 4000 ريال. كذلك معنا واحد الآلة تحضير بانيني اللي هي واحد la machine panini، plaque chauffante automatique، كتخدم ب1200 واط، جاينا من لينوكس، حتى الثمن مناسب اللي كتبقى ب100 درهم اللي هي 2000 ريال. معنا هادي ديال الطوست او حماصة الخبز او grille de pain، كتخدم بواحد 6 les niveaux ديال باش كتحمر الخبز، كتخدم ب700 واط، جاينا من شركة ديال هايفر، والثمن ديالها كتبقى ب120 درهم اللي هي 2400 ريال. وديما كنقول الناس اللي مشاركين معنا والناس جداد، اللي مجرب شي حاجة الله يرحم الوالدين ما يبخلش علينا ويشارك الاراء ديالو مع الناس اللي كيتفرجوا، باش اي واحد يا يزعم ياخذ المنتوج يا يرجع له. شكرا لكم بزاف. دابا غنشوفوا واحد العصاره القهوه، الناس اللي عشاق القهوه. عندنا هذه ديال البوطه اللي هي واحد العصاره القهوة cafetière expresso اللي جاية من لينوكس، هذه كتهز 6 الكيسان، جاينا من شركة ديال توتشمان، الثمن ديالها كتبقى ب75 درهم اللي هي 1500 ريال. وبما ان هضرنا هذه اللي كطيب في البوطه، عندنا كذلك ديال الضوء اللي هي واحد la machine à café اللي كتهز 12 كاس. عندها هاد ال bol ديالها جاي من الكاس ديال الزجاج، وفيها واحد plaque chauffante، وتا هي فيها l'arrêt automatique ديالها، كتخدم 900 واط، والثمن ديالها كتبقى ب130 درهم اللي هي 2600 ريال. غليت عليكم انا 1000. كذلك عندنا هاد المسخن كهربائي اللي كيهز يطرو و700، الثمن ديالو كيبقى ب120 درهم اللي هي 2400 ريال، حتى هو جاينا من الشركة ديال هايفر. سالينا من الناس القهوة، غنشوفو الناس العشاق العواصر. مرحبا بكم نتوما من تشوفين. عندنا هاد العصارة هادي اللي عندنا الكاس ديال الزجاج ومن لينوكس من التحت، هادي كتهز يطرو ونص، جاينا من الشركة ديال المانس، وكتخدم ب600 واط، الثمن ديالها 200 درهم اللي هي 4000 ريال. وكذلك راه كيمشي معاها هذاك الطحانة ديال العطرية. غنشوفو واحد العصارة كذلك اللي هي اوتوماتيك، غير هي للتوضيح هذه راه صغيرة، يعني راه كما كتشوفو كتهز غير 250 مليلتر باش ما تخلعكمش العين. بالنسبة للثمن ديالها كتبقى 190 درهم. هذا هو الشكل ديالها. واخر واحد عندنا اللي غيكون معنا واحد الترموس اللي هو واحد ال thermos digital، كيحافظ على السخونيه، la capacité ديالو كيهز لنا نص لتر اللي هي 500 مليلتر، جاي من الشركة ديال امبريال، كتريغلو كيما بغيتي على الحرارة اللي بغيتي وكيحتفظ بها. الثمن ديالو كيبقى ب 70 درهم اللي هي 1400 ريال. اجيو نشوفو شنو باقي عندهم. اييه باقي ما ساليناش وباقي ديما في الجمعة 15 دجنبر، وغنشوفوا واحد الزريبيه ديال المطبخ اللي جاينا بجوج شكيلات، وعندنا اللي في العبار ديالها 1.20 متر على 60 سنتيم. جاينا بهاد الكحل وجاينا بواحد اللوين اخر اللي كتشوفوا فيه مكتوبة kitchen. الثمن ديالها كتبقى ب 80 درهم اللي هي 1600 ريال. وغندوزو نشوفو واحد المجموعة ديال 6 الكيسان ديال القهوة اللي هو واحد set de 6 tasses à café. كما كتشوفو جاينا من la matière céramique. بصراحة زوين هاد التشكيل باش كيتعلقوا، كيبقاو كويسات لتحت الفوق والطبيصلات ديالهم لتحت. هاد 6 الكيسان هادو كل كاس فيهم فيه 100 مليلتر، الثمن ديالهم كيبقى ب 120 درهم اللي هي 2400 ريال. باقي معنا واحد العلبة للتحفيظ اللي هي boîte de conservation de congélation. كما كتشوفوا كتهز لينا 1600 مليلتر، كتبقى ب 13 درهم 260 ريال. كذلك ديما ب 13 درهم يعني 260 ريال ممكن نجيب لك واحد المجموعة ديال 3 العلب للتحفيظ، اللي الأولى فيهم 410 مليلتر، بالنسبة للمتوسطة فيها 710 مليلتر، أو بالنسبة للكبيرة كتهز 1100 مليلتر، حتى هما ب 13 درهم يعني غا 260. وكذلك ب 13 درهم ديما 260 باقا معانا واحد ال set ديال 3 boîtes حتى هما اللي كل وحدة فيهم كتهز 350 مليلتر، كيبقاو حتى هما ب 13 درهم يعني غا 260. وباقي ب 13 درهم ما مشينا فين، باقا معنا هاد ال boîte الكبيرة كما كتشوفو، هادي كتهز 3 لترو و 250 مليلتر، حتى هي نفس الثمن غير 13 درهم 260 ريال. حتى هادي ب 13 درهم. ها هي هادي واحد المجموعة ديال الوعاء ومصفات. هادي بالنسبة للناس اللي كدير les pâtes كيكونوا باقي مسخان وكيحطوهم يستقطروا، هادي هي العملية، كتحطها وداك الماء كيهبط في البانيو. الثمن ديالها كتبقى حتى هي ب 13 درهم يعني غير 260 ريال. وعندنا واحد العلبة اللي هي هادي علبة ديال 3 في 1، جاينا بلوينات مختلفة، كتهز لينا حتى 450 مليلتر، فيها واحد la planche à découper كما كنشوفو قطاعة باش تقطعي الربيع ولا خيزو ولا اي حاجة. وعندنا ال râpe de cuisine اللي كنحل حكاكه مبغاش تخرج حكاكه. وكذلك عندنا لتحت ديك la boîte وبالغطا ديالها كما كنشوفو، جاينا من الشركة ديال فيباك. الثمن ديالها كانت كدير 45 درهم، دابا دايرين لها 35 درهم اللي هي 700 ريال. وعندنا هاد الطبق التقديم هذا اللي هو présentoir à gâteaux كما كنشوفو، هو هذا جاينا بالكحل والابيض. بالنسبة للعبار اللي فيه راه فيه 18.5 على 33 سنتيم دايريه كما كتشوفو. الثمن ديالو راه كان كيدير 120 درهم، فالتخفيضات 25 درهم 700 درهم اللي هي 2000 ريال. دابا ما تشوفين ديما باقي معاكم، غنخلي لكم العرض الافتتاحي اللي كاين في سطات، وكذلك العرض ديال الاثمنه التخفيضيه اللي كاين واحد الكتالوج ديال liquidation في مدينة المحمدية والنواحي، وكذلك الدار البيضاء والنواحي. خليكم معايا.